السلام عليكم واهلا وسهلا بكم. ان شاء الله كلكم خير وصحه وسلامه. رجعنا لكم تكمله سلسله مرق العظام، واليوم راح نسوي فيديو قصير سهل وسريع على التكلم على شوربه مرق العظام كرجيم للشتاء، بما انه احنا هسه على ابواب الشتاء، فصل الشتاء هنا بالذات بدول الاسكندنافيه وفنلندا الشتاء كلش بارد، توصل درجه البروده الى ما بين -20 الى -30، مرات بمناطق الشمال تصير أبرد بهواية وثلج، وتعرفون بعد ويا الثلج تجي الإنفلونزا والزكام وإلى آخره. فنحاول إن شاء الله نتجنب هذا الشيء قدر المستطاع. واحد الطرق لتقوية المناعة ولتجنب الإنفلونزا والأمراض الشتوية هي عن طريق مرق العظام، هي عن طريق شوربة هي عبارة عن طبق شتوي يمد الجسم بالدفء وبنفس الوقت بالمواد الغذائية الصحية اللي ممتازة جدا لتقوية المناعة، مثل ما قلنا مضادة للالتهاب وإلى آخره. لكن هذا الشيء يكون بشرط أنه نختار المكونات الصحية، المكونات الطبيعية، الخضروات والتوابل اللي تساعد على تقوية المناعة، دفء الجسم، مثل نركز على ورق الغار، نركز على القليل من الدارسين أو القرفة، شوية زنجبيل، نركز على التوابل والخضروات اللي تساعد على تدفئة الجسم حتى نتخلص من الزكام، نتخلص من السعال، نتخلص من الأمراض الشتوية. وبهذا المعلومات كلها تنصح اختصاصية التغذية والصحة العامة لانا السيلع بتناول شوربة مرق العظام اللي تحارب الجوع بعيدا عن هم السعرات الحرارية، لأنه مرق العظام يحتوي على البروتين وغيره من المكونات المعززة للنظام الغذائي اللي هو أساسي بالشتاء. إدخال طبق أو 2 من شوربة مرق العظام برجيم يساعد على الشعور بالشبع والدفء، وأيضا يحافظ على الوزن، لأنه الشوربة خالية تقريبا من كل مصادر الكربوهيدرات وقليلة بالسعرات، وأيضا يبني الكولاجين، المادة اللي تزيد البشرة شباب، وأيضا مهمة جدا لآلام المفاصل، وندري أنه إحنا آلام المفاصل والتهاب المفاصل يزداد في فترة الشتاء. اجت لي أسئلة من قبل فترة على استخدام حبوب الكولاجين كبديل لمرق العظام، وكان ردي هو أنه أفضل استخدام مرق العظام لأنه مو بس غني بالكولاجين لكن غني بالمعادن والفيتامينات الأساسية والأمينو أسيد المهمة اللي ما تتواجد بالكولاجين. فإذا قدرتوا تسوون مرق العظام هذا الشيء راح يكون ممتاز. وشرحت فيديوهات سابقة على طرق لعمل كمية كبيرة من مرق العظام وطرق تخزينه، أيضا الناس اللي شوية تعجزون من فترة الطبخ الطويلة، فهذا الفيديو لكم. أيضا إدخال مرق العظام يساعد على طرد سموم الجسم، وبالتالي يساعد على هسه بلشوا بناء هنا إن شاء الله ما تسمعون الأصوات. يساعد على طرد سموم الجسم، وأيضا يساعد على تنقية الخلايا وتأخير بروز علامات الشيخوخة. مرق العظام أيضا ممتاز جدا لشفاء المعدة وجميع أمراض المعدة، علما أنه مرق العظام يحارب الوزن الزايد، ويساعد على تقوية الجهاز الهضم، ويساعد على مكافحة مشاكل الجهاز الهضمي مثل الإسهال والغازات والإمساك وإلى آخره. وبهذا الشيء كله أيضا يساعد على إعطاء الجسم والمعدة بالذات القوة والفيتامينات والمعادن اللي تحتاجها، منها الجيلاتين والمواد الغذائية الأخرى اللي تساعد بشفاء قناة الهضم، وأيضا تعالج مشكلات الهضم مثل ما قلنا. فأيضا تساعد على فقدان الوزن، وتحمي المفاصل خصوصا للمتقدمين بالسن اللي يعانون من أوجاع المفاصل، وبالذات مفيدة جدا لالتهاب المفاصل أو آلام المفاصل إذا ضفتوا ملعقة من الكركم المطحون مع ربع ملعقة من الفلفل الأسود. الفلفل الأسود مهم جدا إضافته مع الكركم دائما، ولو يعني نسبة قليلة، لأنه الفلفل الأسود قلنا يساعد على تفعيل مادة
مادة الكركمين اللي موجودة بالكركم. هاي المادة هي مضادة للالتهاب، وأغلبية الحالات ما تتفاعل بطريقة صحيحة إلا ما نضيف الفلفل الأسود كمية قليلة من الفلفل الأسود مع الكركم، ممتازة جدا. وإذا قدرت تضيفون قليل من الزنجبيل إما طازج أو مطحون، فيكون هاي خلطة ممتازة فعالة ومجربة لالتهاب المفاصل وآلام المفاصل. أيضا يساعد على الوقاية من التهابات الإنفلونزا مثلا، ويحارب العدوى ويصلح الأنسجة. الالتهاب المزمن يؤدي إلى تغيرات كيميائية تجعل الإنسان عرضة لكسب الوزن الإضافي، وتولد التهابات أخرى احنا بغينا عنها، وهذا الشيء يمهد الطريق لمقاومة الأنسولين والتغييرات بعملية الأيض الأخرى اللي تسبب كسب المزيد من الوزن، ويعني تزيد نسبة الالتهابات المنوعة بالجسم. أتمنى عجبكم هذا الفيديو، أشوفكم إن شاء الله في فيديو لاحق. إذا بعدكم ما اشتركتوا بالقناة وعجبكم المحتوى اشتركوا وفعلوا الجرس. راح أخلي لكم رابط مرق العظام، سلسلة مرق العظام، بصندوق الوصف أسفل الفيديو إذا حبيتوا تشوفون السلسلة بأكملها، وأيضا أبحاث اللي تتعلق بمرق العظام، الأبحاث العلمية. أشوفكم إن شاء الله في فيديو لاحق. مع ألف سلام، باي باي.